السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. فيديو خاص بالدرس ديال لي مارشي ديال الميكرو ايكونوميست سيمستر 2. هذا البارتي 19، الفيديو رقم 19 اللي نكمل فيه ان شاء الله الديوبول، مارشي الديوبول. ان شاء الله نشوفوا اليوم ديوبول دو ستيكلبرغ. دونك شفنا في الديوبول، شفنا الديوبول دو كورنو، ديوبول دو هوتلينغ وديوبول دو بيرترو. هادو بالنسبة ديوبول دو ديسيزيون سيميلتاني. دابا غنشوفو ديوبول دو ديسيزيون سيكونسيال، يعني ان لي دو زونتربريز ما كيديسيدوش اون ميم طون. دونك يعني ملي كنقولوا ديوبول سيكونسيال يعني انك تكون واحد لونتربريز اللي هي دومينونت، يعني هي ليدر، اللي هي كتكون مونوز، يعني هي اللي مسيطره على المارشي، وكتكون واحد لونتربريز اللي هي بحال فولاور، يعني غير كتبع هذيك لونتربريز دومينونت اللي كتكون غير تابعها، تتسمى لونتربريز دوميني، ولا تتسمى اوسي سميتو لونتربريز سويفوز. دونك بالنسبه لهذا الشيء ديال ديوبول دو ستيكلبرغ. دونك غنبداو بانتروداكسيون بعدا باش تعرفوا شنو هو ديوبول دو ستيكلبرغ. دونك هاد ديوبول دارو واحد لوتو، واحد الايكونوميست، واحد الماتيماتيسيان اللي هو الماني اللي هو ستيكلبرغ. دونك cet auteur allemand propose le concept de leader flower، يعني انتربريز اللي هي اللي كاينه في الصداره، وانتربريز اخرى كتبعها. دونك pour des marchés duopolistiques. Le duopole ou le modèle de duopole de Stickelberg est une extension d'un modèle de Cournot, mais tient compte de comportements asymétriques de la part de deux firmes sur un marché duopolistique. دونك بالنسبه هاد الديوبول ديال ستيكلبرغ هو تقريبا واحد التتمه ديال الديوبول دو كورنو، عنده تقريبا نفس لي كونديسيونس لي زيبوتيز ديال الموديل دو كورنو. كاين واحد الاختلاف بسيط، هو اننا في الموديل ديال كورنو كنخدموا بلانفورماسيون بارفيت ولا لانفورماسيون سيميتريك. باغ كونطخ في الموديل ديال ستيكلبرغ كنخدموا بلانفورماسيون اسيميتريك، يعني بان لونتربريز اللي هي الليدر كتكون عارفه لا فونكسيون دو رياكسيون ديال الفولاور، لونتربريز اللي تابعاها. باغ كونطخ ان الفولاور يعني لونتربريز اللي هي دوميني ولا لونتربريز اللي هي سويفوز ما كتعرفش، ما عندهاش واحد لانفورماسيون على لا فونكسيون دو رياكسيون ديال الدومينون، ديال لونتربريز اللي كتسيطر على المارشي، ولا بعباره اخرى اينور لا فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز الاخرى. دونك هذا هو ما يسمى بالكومبورتمون اسيميتريك، يعني ان لونتربريز اللي هي دومينونت كتعرف لا فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز دوميني، و لانفيرس لا، لونتربريز اللي هي دوميني ما كتعرفش لا فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز دومينونت. دونك بالنسبه للموديل دو ستيكلبرغ، comme chez Cournot, considère deux firmes produisent des quantités Q1 et Q2 avec Q كتساوي Q1 plus Q2 et des fonctions co-identiques. Donc معروف بحال الموديل ديال الكورنو كيعطونا دو فيرم، يعني كل وحده كتنتج واحد لا كونتيتي كي 1 و كي 2، و لا كونتيتي جلوبال دو مارشي هو لا سوم ديال لي كونتيتي اللي كيتجو بجوج، وعندنا لا فونكسيون دو كو ديال شاك entreprise. D'abord les hypothèses. Pour les hypothèses d'un modèle de Stickelberg, première hypothèse, la demande est de type concurrentiel, pure et parfaite. يعني كيكون عندنا la fonction de la demande inverse اللي كتعطى لينا. Donc la fonction de demande est supposée monotone décroissante et comme à l'avance. Donc كيعطونا la fonction de la demande, la quantité par rapport au prix. Donc, par conséquent, la distribution de prix, que son prix à payer du demandeur, est connue par chaque unité totale offre sur le marché. La fonction de demande inverse. يعني بحال الموديل ديال كورنو كنخدموا la fonction de la demande inverse. هي باش كنخدموا. Donc, hypothèse numéro 2 بالنسبة للموديل ديال ستيكلبرغ، la variable stratégique de chaque firme sur le marché est la quantité produite. بحال كورنو. شفنا الموديل ديال كورنو الفاريابل ستراتيجيك اللي هو la quantité produite. Hypothèse 3, le bien produit dans la branche est parfaitement homogène et donc parfaitement substituable. يعني كاين الكونديسيون ديال l'homogénéité، يعني ان les deux fermes كينتجو ميم بيان، وهاد البيان هذا راه ايدونتيك،
ولا homogène. يعني ما كايناش واحد لا ديفيرونسياسيون entre les biens اللي كتنتج l'entreprise. يعني الكونسوماتور يقدر اما يشري عند l'entreprise 1 ou l'entreprise 2. Donc chaque firme a pour objectif de maximiser son profit. Donc chaque firme تتقلب انها maximiser le profit. Donc hypothèse numéro 5. La firme Lader a une information complète sur la courbe de réaction de l'autre firme. داكشي اللي قلت لكم في الاول. Lader عندها واحد l'information parfaite و complète على la fonction de réaction ديال l'autre firme اللي هي la Domini ولا الفلاور. Par contre, la ferme Flower cherchera à maximiser son profit en compte tenu de la situation qui a été créée par la firme Lader. Par contre, l'entreprise اللي هي Flower هي ما عندهاش معلومات على la réaction ديال l'entreprise dominant. Donc شنو كدير هاد الفلاور هذا؟ هي كتبع يعني كتماكسيميزي على حساب داكشي اللي دارت Lader. Donc بالنسبه للبروغرام ديال ماكسيميزاسيون باش كنماكسيميزيو باش كنخدموا ليكيليبر دو ستيكلبرغ. دونك بحال هكا دونك كنديروا ماكسيميزي دونك ماكسيميزي مثلا نشوفوا حنا بور لونتربريز اللي هي ليدر هي لونتربريز ماكسيميزي بي 1 ديال ليدر. دونك ماكسيميزي بي 1 يساوي لنا بيان سور fonction de la demande inverse P راه كيعطوها لينا كنعوضوها وكنضربوها في لا كونتيتي 1 اللي كتنتج لونتربريز ناقص لو كو توتال 1. دونك هكا كنديرو. دونك هاد البري راه كيكون اون فونكسيون يعني هاد الفونكسيون دو لا دوموند انفيرس راه كيكون اون فونكسيون دو كي 1 et qui 2 كتكون فيه حتى كي 2 اللي ديال لونتربريز الاخرى. دونك هادشي سو كونترانت ان هاد كي 2 لا فونكسيون كي 2 اللي كيكون عندنا كي 2 راه كتساوي لا فونكسيون دو رياكسيون هي لا رياكسيون par rapport à qui 1. Il y a la réaction par rapport à qui 1. Donc, c'est pour l'entreprise Lader. Pour l'entreprise, donc, il P, il y a la fonction de la demande inverse, il y a P qui est 1, qui est 2. Par rapport à qui 1, qui est 2. Quand on a qui est 1, ناقص le coût total. Bien sûr, quand on a ديال l'entreprise 1. هنا هاد كي 2 كنعوضوها بهاد la fonction de réaction. هذا pour Lader. Pour Lader, l'entreprise Lader. Par contre, الفلاور غير une fois كتجبدوا الكونتيتي ديال ليكيليبر بالنسبه لليدر كتجيو كتعوضوا في فونكسيون دو رياكسيون ديالها وكتبدلوا لا كونتيتي اللي كتنتج. دونك خاصني نخدم معكم واحد ليكزرسيس باش تفهموا ان شاء الله هادشي مزيان. دونك عندنا واحد الاكزرسيس. Donc, soit deux entreprises en situation de duopole. Le coût total de l'entreprise 1 est coût total 1 qui s'éloigne de Q1 à la puissance 2 et le coût total de l'entreprise 2 est coût total 2 qui s'éloigne Q2 à la puissance 2. Q1 et Q2 sont les quantités d'un bien homogène produit par les deux entreprises avec la quantité globale de marché هي Q1 زائد Q2. Donc on a produit homogène. La fonction de la demande inverse du marché هي P كتساوي moins 2 kg زائد 50 avec P le prix de la production. Question numéro 1, déterminer l'équilibre selon le modèle de Cordon. Question numéro 2, déterminer l'équilibre de Stekelberg sachant que l'entreprise 1 impose sa loi à l'entreprise 2. يعني أن l'entreprise 1 هي leader والentreprise 2 هي الفلاور. دونك على بركة الله غنبداو بالسؤال الأول اللي هو نخدموا لو موديل دو كورنو. عندي لكم مراجعه الموديل دو كورنو حيت ضروري باش نخدموا الموديل ديال ستيكلبرغ ضروري خاص يكون عندي من قبل السؤال ديال كورنو حيت هذيك لا فونكسيون دو رياكسيون اللي كنجبدوا في الموديل دو كورنو هي باش كنخدموا بها في الموديل ديال ستيكلبرغ. دونك على بركه الله نبداو بالكيستيون نيميرو 1.
دونك موديل سي 1 غنخدمو موديل دو كوردون. موديل دو كوردون. دونك نخدمو موديل دو كوردون. دونك موديل دو كوردون اول حاجه كنبدا بالانتربريز 1. نحدد la fonction de réaction de chaque entreprise dans l'entreprise 1. Donc باش نديتيرميني la fonction de réaction donc نحددو الفورمي ديال البروفي 1 اللي كيساوي la fonction de la demande P fois qui 1 quantité 1 ناقص le coût total 1. Donc هادشي implique donc le profit 1 donc هاد P donc عندنا كي 1 fois P. P شنو هي P؟ P هي ناقص 2 كي كبيرة زائد 50 ناقص الكو توتال ها هو 2 كي 1 أس 2 كي 1 أس 2. دونك هذا راه الموديل دو كورنو إعادة داكشي اللي شرحت ديجا في فيديو من قبل. دونك يعني أن بروفي 1 دونك هنايا غادي نحاولو نشرو هادي. دونك هي هنا أول حاجة قبل ما نشرو هاد كي نعوضوها بكي 1 زائد كي 2. دونك يخرج لينا كي 1 ناقص 2 كي 1 زائد كي 2 زائد 50. دونك هنايا غتبقى لنا هاد الفونكسيون دو كو توتال هي كي 1 او كاري. دونك بروفيت دابا غنشر نفتح هاد الاقواس باش نشر هادي. دونك كي 1 علاش درت انا كي هاد كي عوضتها بكي 1 زائد كي 2 حيت معطيها ليا كي كتساوي كي 1 زائد كي 2. دونك كي 1 هي ناقص كي 1 ناقص 2 كي 2 زائد 50 ناقص 2 كي 1 او كاري. دونك دابا نعاودو مرة أخرى نشرو نضربو في هاد كي 1. كي 1 في ناقص 2 كي 1 هي ناقص 2 كي 1 او كاري. كي 1 في ناقص 2 كي 2 هي ناقص 2 كي 1 فكوا كي 2. كي 1 في 50 هي زائد 50 كي 1. دونك هادي تبقى لينا ناقص 2 كي 1 او كاري. دونك نحسبو بروفي 1 ناقص 2 كي 1 او كاري مع ناقص 2 كي 1 او كاري هي ناقص 4 كي 1 او كاري. هادي غتبقى هي ناقص 2 كي 1 كي 2 زائد 50 كي 1. دونك هذا هو البروفي ديال لونتربريز 1. دونك باش تماكسيميزي البروفي ديالها خاص لا ديريفي ديال البروفي 1 بارابور او كي 1 خاصو يساوي 0. يعني هادشي امبليك خصني نشتق هذا درت كي 1 إيكالا 0 نشتقو غير كي 1. دونك الاشتقاق ديال كي 1 او كاري هي 2. دونك غتخرج لنا ناقص 8 كي 1.
هادي كي ان واحد غتبقى لي ناقص اثنان كي ان. هادي كي ان واحد بقى لي 50 دونك إيكالا زيرو. هادي كتعني بأن 8 كي ان كتساوي 50 ناقص، دونك عفوا هادي راه كي دو، حيت اشتقينا كي ان بقات ليا ناقص اثنان كي دو، دونك ناقص اثنان كي دو. دابا هنا راه اشتقينا كي ان، كي ان واحد غتبقى ليا كي دو ثابته، دونك هادي دونك كي ان تي امبليك ان كي ان غنقسمو على 8، دونك هي 50 ناقص اثنان، 50 ناقص اثنان كي دو على 8، دونك نديرها دو. دونك هادي دو، دونك 50 ناقص اثنان كي دو على 8. دونك ممكن نبسط هنا نختزل بجوج، يعني تخرج ليا كي ان كتساوي 50 على 8 هي 25 على 4. نخليها بحال هكا، نفرق هذا ناقص جوج على 8 هي 1 على 4، 1 على 4 كي دو. دونك هذه هي لا فونكسيون دو رياكسيون، fonction de réaction de l'entreprise K1. Donc, la réaction de K1. Donc, la réaction de K1, de l'entreprise 1. Donc, la réaction de l'entreprise 1, il y a Q1 كتساوي 25 على 4 ناقص 1 على 2 K2. D'abord, nous dirons la même chose pour l'entreprise 2. Donc, l'entreprise 2, de la fonction de réaction. Donc pour l'entreprise 2, la même chose, pour maximiser le profit, c'est-à-dire le profit 2, trace P fois Q2 ناقص qu'au total 2. نجو نعوضو، يعني هنا profit 2 donc Q2 P هي ناقص 2 في لا كونتيتي زائد 50 ناقص كو توتال 2 هو كي أس 2 كي 2 أس 2 ناقص كي 2 أس 2. دونك لا ميم شوز، هاد كي نعوضوها بكي 1 زائد كي 2، دونك بروفي 2 دونك كي 2 ناقص 2 كي 1 زائد كي 2 زائد 50 ناقص كي 2 au carré. Donc profit 2 هنا نشرو هادي، دونك كي 2 ناقص 2 كي 1 ناقص 2 كي 2 زائد 50 ناقص كي 2 au carré. Donc profit 2 نضربو، دونك يخرج لينا كي 2 في ناقص 2 كي 1 اللي هي ناقص 2 كي 1 كي 2 كي 2 في ناقص 2 كي 2 هي ناقص 2 كي 2 au carré. كي 2 في 50 هي زائد 50 كي 2 وهذا تبقى لنا ناقص كي 2 au carré. Donc
ناقص 2 كي دو أو كاري مع ناقص كي دو أو كاري هي ناقص 3 كي دو أو كاري. دونك بروفي دو يساوي ليا ناقص 3 كي دو أو كاري ناقص هذه تبقى هي ناقص 2 كي 1 كي 2 زائد 50 كي 2. Donc la même chose. باش ماكسيميزو البروفيت لونتربريز 2 خاص لا ديريفي ديال البروفيت 2 بارابور او كونتيتي 2 خاص تكون ايكال ا 0. دونك cela implique نحسبو الاشتقاق. دونك غنشتقو كي 2 دونك جوج في ناقص 3 يعني ناقص 6 كي 2 نشتقو كي 2 هي 1 تبقى لي ناقص 2 كي 1 اشتقينا كي 2 هنا تبقى لنا زائد 50 دونك هادي ايكالا 0. دونك حنا بغينا دونك يعني ان 6 كي 2 كتساوي ليا 50 ناقص 2 كي 1. دونك نقسم كلشي على 6 الا جينا نقسمو هادو على 6 تخرج لينا دونك يعني كي 2 نقسمو على 6 دونك 50 على 6 اللي هي 50 اللي جينا نقسم على 6 تخرج لنا 25 على 3. دونك نختار 25 على 3 50 على 6 هي 25 على 3 50 على 6 نختازلو بجوج دونك 25 على 3 ناقص جوج على 6 هي 1 على 3 1 على 3 كي 1. دونك هذه هي لا رياكسيون ديال l'entreprise la fonction de réaction de l'entreprise. دابا حددنا لا رياكسيون ديال لونتربريز 1 اللي هي 25 على 4 ناقص 1 على 4 كي 2 وبالنسبه لا رياكسيون ديال لونتربريز 2 اللي هي كي 2 كتساوي 25 على 3 ناقص 1 على 3 كي 1. دونك دابا من بعد ما حددنا الفونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز 1 و لونتربريز 2 سول لو موديل دو كورنو دابا غنحددو ليكيليبر ديال لو مارشي. يعني اول حاجه غنبداو بديتيرميني لي كونتيتي. دونك كيفاش نديتيرمينيو لي كونتيتي قلنا ان كل هنا عندنا ديسيون سيميلطاني. يعني نشدو مثلا نشدو هاد كي 1 ونعوضو كي 2 بداكشي اللي لقينا في الفونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز 2. دونك عندنا فونكسيون دو رياكسيون دو لونتربريز 1 اللي هي كي 1 خزناتنا فيها 25 على 4 ناقص 1 على 4 كي 2. دابا هاد كي 2 نعوضوها بهادشي اللي لقينا هنا باش يكون عندي فاريابل واحد مجهول واحد اللي هو كي 1. دونك نعوضها هنا ب 25 على 3 ناقص 1 على 3 كي 1. دابا نشرو دونك كي 1 اي كتساوي دونك 25 على 4 ناقص 1 على 4 في 25 هي 25 4 في 3 هي 12 ناقص 1 على 4 وناقص 1 على 3 هي زائد 1 على 12 كي 1. دونك كي 1 ناقص 1 على 12 كي 1 دات كي 1 ديت الطرف الاخر. دونك هنا عندنا واحد المقام يعني غنضرب هنايا في 3 25 في 3 هي 75 ناقص
25 الكل على 12. دونك كي ان ناقص واحد على 12 كي ان هي 11 على 12 كي ان. دونك كتساوي 75 ناقص 25 هي 50 على 12. دونك 12 غتمشي مع 12 غتبقى ليا 11. دونك غتبقى ليا 11 كي ان كتساوي 50. عندنا الطرف عندنا 12 و 12 ممكن ان تمشي 12 عندنا الضرب. دونك يعني ان كي ان كتساوي 50 على 11. دونك كي ان الا جينا حسبناها تخرج لينا 4.54. 4.54. دونك حددنا لا كونتيتي اللي غتنتج لونتربريز 1. دونك باش نديتيرميني لا كونتيتي اللي غتنتج لونتربريز 2 كونتيتي 2 غنمشي لا فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز 2 اللي هي هادي نعوض هاد كي ان داكشي اللي لقيت. دونك يعني 25 على 3 ناقص 1 على 3 نضربها في كي ان اللي هي 4.54. شي اللي لقيت فيها ونحسبو. إلا حسبناها كي 2 على القهوة كتساوي 6.82. بالنسبة لا كونتيتي جلوبال كي اللي قلنا انها كي 1 زائد كي 2 نجمعو بيناتهم 4.54 زائد 6.82 نحسبوها تخرج لنا 11.36. دونك هادي هي لا كونتيتي جلوبال دو مارشي. دابا باش نحدد البري دو مارشي بري دو برودكسيون داك بي. دونك بري تو سامبلومون غنمشي لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس اللي عطاوني هادي نعوض بهاد الكونتيتي الكبيره. راه الكونتيتي راه كي 1 زائد كي 2 راه جمعتهم عندك 11.36 خرجت لينا نعوضوها. دونك عندنا بري هو ناقص جوج في كي يعني في 11.36 زائد 50. دونك البري يخرج لينا كيساوي 27.28. دونك هذا هو البري دو مارشي. باش تحسبوا البروفي ديال شاك اونتربريز تو سامبلومون راه القضيه سهله. ممكن تخدموا غير مثلا هنا البري في الكونتيتي مثلا تحسبوا البروفي ديال كل وحده. دونك البروفي شحال كيساوي بي 1 هو البري في الكونتيتي. البري هو 27.28 نضربوه في كونتيتي 1. كونتيتي 1 لقينا فيها دونك نضربوها في كونتيتي 1. كونتيتي 1 لقينا فيها 4.54 ناقص الكو توتال 1. الكو توتال 1 هو هذا هو الكو توتال 1 2 كي 1 او كاري. غير هاد كي 1 نعوضها ب 4.54 يعني جوج مضروبة في 4.54 او كاري. دونك باش نحسبو البروفي 1 يخرج لينا 86.92. لا ميم شوز غندير بوغ لونتربريز 2 باش نحسب ليها البروفي 2. بروفي 2 هو البري واحد اللي كاين حيت قلنا الفاريابل استراتيجيك هو لي كونتيتي بالنسبه للكورنو. لا ميم شوز بوغ ستيكلبرغ. دونك 7.28 في لا كونتيتي 2. لا كونتيتي 2 لقينا فيها 6.88 نعوض 6.88 ناقص الكو توتال 2. راه كنخدم غير بالكو توتال 2 ماشي 1. ها الكو توتال 2 كي 2 اس 2 يعني نعوض هاد كي 2 بديك 6.88
دونك ناقص 6.82 au carré. دونك يخرج ليا البروفي 2 خرجنا بروفي 2 دونك بروفي 2 اللي هو 143.08 143.08. دونك دابا جاوبنا السؤال الاول ديال الموديل دو كورنو. دابا غنمشيو للموديل ديال ستيكلبرغ. السؤال الثاني موديل دو ستيكلبرغ. دونك موديل دو ستيكلبرغ. دونك على بركة الله نشوفو موديل دو ستيكلبرغ. موديل دو ستيكلبرغ قلنا موديل دو ستيكلبرغ عندنا لونتربريز 1 هي الليدر هي لونتربريز 1. دونك كنخدمو غير واحد البروغرام فقط، يعني باش تماكسيميزي لو بروفي ديالها خاص دونك نحسبو لو بروفي. دونك لو بروفي ديال هاد لونتربريز 1 هو اش؟ هو البري في كي 1 ناقص الكو توتال 1 بحال كورنو. فهم؟ تابعو معايا مزيان، راه كنخدمو غير على اونتربريز وحده. دونك هاد بي هو يعني كي 1 بي هو ناقص 2 فونكسيون دو لا دوموند انفيرس زائد 50 ناقص كو توتال 1. كو توتال 1 هي 2 كي 1 او كاري هكذا. دونك بروفي 1 دونك كونتيتي 1 نعوضو هادكي هي هادكي هي كي 1 زائد كي 2 زائد 50 ناقص 2 كي 1 او كاري. دابا شنو غنديرو؟ هاد كي 2 كنعوضها بلا فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز دوميني، يعني فولاور. لونتربريز دوميني راه حددنا لا فونكسيون ديال الرياكسيون ديالها بالموديل دو كورنو. هو الفونكسيون دو رياكسيون ديالها هادي. لقينا بان كي 2 كتساوي 25 على 3 ناقص 1 على 3 كي 1. دونك هاد كي 2 غنعوضها بهادشي فونكسيون دو رياكسيون 25 على 3 ناقص 1 على 3 كي 1. دونك هكا اللي غندير بلاصه هاد كي 2 غندير 25 على 3 ناقص 1 على 3 كي 1. دونك هنا بروفي 1 كيساوي كي 1 ناقص 2 كي 1 زائد كي 2 نعوضها بداكشي زائد 25 على 3. دونك قلنا 25 على 3 نتأكدو مرة أخرى ناقص 1 على 3 كي 1 ناقص 1 على 3 كي 1 زائد 50 ناقص 2 كي 1 او كاري. مفهوم دابا شنو درنا؟ ان كي 2 عوضناها بلا فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز 2 اللي حددنا في الموديل دو كورنو. دونك ابخي غنخدم عادي، غنشرح هذا ونكمل عادي دابا الخدمه ديالي. دونك يعني ان كي 1 دونك غادي نشرها يعني ناقص 2 كي 1 ناقص 2 في 25 تخرج لنا ناقص 2 25 ناقص 50 ناقص 50 على 3 ناقص 2 في 1 هي ناقص 2 على 3 كي 1 زائد 50 ناقص 2 كي 1 او كاري. دونك نكملو دابا غنشرو نضربو في كي 1 بروفي 1 كي 1 في ناقص 2 كي 1 هي ناقص 2 كي 1 او كاري. كي 1 في ناقص 50 على 3
هي ناقص 50 على 3 كي 1. دونك كي 1 في ناقص 2 على 3 كي 1 هي ناقص 2 على 3 كي 1 أو كاري. كي 1 في 50 هي زائد 50 كي 1 ناقص 2 كي 1 أو كاري. دونك بروفي 1 حسبو. دونك عندنا ناقص 2 كي 1 أو كاري وناقص 2 كي 1 أو كاري وناقص 2 على 3 كي 1 أو كاري. هادو نجمعوهم كلهم ناقص. دونك يعني ناقص 2 مع ناقص 2 هي ناقص 4، ومع ناقص 2 على 3 هي دونك باش متلفوش غنديرو ناقص 4 كي 2 كي 1 أو كاري. هادو جمعت هاد الجوج هادو ناقص 2 أو كاري مع ناقص 2 أو كي 1 أو كاري ناقص 4 كي 1 أو كاري ناقص 2 على 3 كي 1 أو كاري. دونك هنايا عندنا ناقص، دونك هادي ناقص 50 على 3 كي 1 زائد 50 كي 1. مفهوم؟ دونك دابا مزيان. دابا غنحاولو نجمعو. دونك ناقص 4 مع ناقص 2 على 3 غنوحدو المقام. غندير لكم كيفاش نحسبو باش متلفوش. غنوحد المقام ولا نعمل بكي 1. الا عملت بكي 1 أو كاري دابا قايل شي واحد ما كاين شي واحد ما كيفهموش الطريقه باش كنحسب. دونك نعمل ندير ناقص 4 ناقص 2 على 3. دونك هنايا أوسي غنعمل. دونك ناقص كي 1 نعمل بكي 1 50 على 3 زائد 50. بالنسبة لهادي نحاول أني ندير هنا زائد، ندير هنا ندير هاد ناقص، ندير بحال هكا نعمل بكي 1 ماشي ناقص كي 1 كي 1 عملت بكي 1 هذا زائد وهذا زائد. دونك ناقص 50 على 3 زائد 50 بحال هكا. دونك يعني أن بي 1 دونك هنا نوحدو المقام موحد نديرو هو 12 يعني ناقص 12. دونك ناقص 12. دونك تبعو معايا مزيان كاين واحد الخطأ هنا غلط. دونك ناقص 2 في ناقص 1 على 3 غتولي هي زائد. نديرها زائد كنعتذر غير كنرد البال من بعد. دونك ناقص 2 في ناقص 1 على 3 هي زائد 2 على 3. دونك غتقولوا هنا عندنا زائد. دونك أوسي غادي يكون هنا عندنا زائد يعني حتى هنا زائد، حيت عندنا ناقص 2 في ناقص 1 على 3 ناقص مع ناقص كتعطينا زائد 2 على 3. دونك هنا إلا جمعناهم غيعطونا ناقص 10 على 3 كي 1 أو كاري. حيت كنا وحدنا المقام هو 12 دونك غتكون ناقص 12 زائد 2 هي ناقص 10 على 3. دونك صحيح هنايا ناقص 50 على 3 نديرو المقام واحد هو 3 يعني هادي غتكون 150 ناقص 50 زائد 150 هي زائد 100. دونك يعني زائد 100 على 3 كي 1. دونك يعني هذا هو البروفي 1. دونك باش يماكسيميزي لونتربريز هاد البروفي ديالها خاص الاشتقاق ديال البروفي 1 بارابور ا كي 1 خاصو إيكال زيرو. دونك إلا جينا اشتقينا دونك هنا اشتقاق هنا تخرجنا ناقص 20 على 3 كي 1 زائد 100 على 3. 100 على 3 هادي كتساوي 0. هادي كتساوي 0. دونك يعني أن
20 على 3 كي 1 تساوي 100 على 3. دونك حنا بغينا كي 1 دونك 3 تمشي مع 3 يعني ان 20 كي 1 كيساوي 100. دونك يعني ان كي 1 كتساوي 100 على 20 يعني 5. 100 على 20 هي 5. دونك هذا هو كي 1. حددنا لا كونتيتي اللي خاصها تنتج لونتربريز 1 اللي هي الليدر. دابا باش نحدد الكونتيتي اللي تنتج لونتربريز 2 غنمشيو لا فونكسيون دو رياكسيون ديالها اللي جبناها في الموديل ديال كورنو. ها هي ونعوض هنايا بكي 1 بخمسة يعني خرج ليا كي 2. دونك عندنا دونك كي 2 قلنا هي فونكسيون دو رياكسيون 25 على 3 ناقص 1 على 3 نضربها بخمسة تو سامبلومون. دونك يعني 5 على 3 دونك 25 على 3 ناقص 5 على 3 هي 20 على 3 دونك هي 6.67. 6.67. دونك هذه هي لا كونتيتي اللي خاصها تنتج لونتربريز 2. دونك لا كونتيتي توتال قلنا هي توجور كي 1 زائد كي 2 دونك 5 زائد 6.67 دونك غتكون 11.67. 11.67. دونك بالنسبة للبري تمشيو لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس اللي هي 2 كي. دونك 2 كنضربها في هاد 11.67 كنزيد ليها 50. لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس نحسبوها خدينا البري 26.66. 26.66. راه كيفاش تحسبت البري مشيت لا فونكسيون دو لا دوموند. فونكسيون دو لا دوموند اللي عطاونا ها هي هو التركيب داكشي اللي لقيت. دونك لقينا بالنسبه للبروفي نديرو لا ميم شوز اللي درنا بالنسبه لسميتو يساك اونتربريز البروفي ديالها غتعوضو سميتو تحسبوه. بالنسبه للبروفي 1 غادي يكون هو لا كونتيتي اللي كتنتج لونتربريز 1 اللي هو 5 نضربها في البري دو مارشي اللي هو 26.66 ناقص الكو توتال 2. الكو توتال 2 اللي هو 2 كي او كاري دونك غنديرو 2 نضربها في لا كونتيتي اللي 5 او كاري ونحسب البروفي ديالها. بروفي 1 يساوي ليا 83.3. 83.3 هذا هو البروفي 1. بوغ البروفي 2 البروفي ديال لونتربريز 2 بروفي 2 هو الكونتيتي اللي كتنتج اللي هي 6.67 كنضربوها في البري ديال اللي كاين 26.66. 26.66 ناقص الكو توتال 2. الكو توتال 2 هو كي 2 أس 2 يعني الكي هي 6.67. 6.67 أس 2 دونك باش يخرج لنا البروفي 2 يساوي لنا 133.33. دونك دابا غنكون ساليت هاد الفيديو هذا. نتمنى انكم استفدتوا منه وعرفتوا كيفاش تخدموا لو ديوبول دو ستيكلبرغ. ليسونسيال هو انكم تردوا البال في لي كالكيل. راه الطريقه ساهله وواضحه غير ردوا البال في الحساب ملي كتحسبوا وممكن نتوما تشتقوا ردوا البال. دونك الموديل دو ستيكلبرغ كما قلنا هو واحد الموديل اللي كيكون فيه اونتربريز اللي هي كتكون دومينونت في لو مارشي اونتربريز اخرى اللي كتكون دوميني يعني كاين اونتربريز اللي هي ليدر اونتربريز اللي هي فولاور. عند تقريبا نفس لي زيبوتيز ديال الموديل دو كورنر. دونك عندنا لوموجينيتي ديال لي بيان هوموجين لي زونتربريز كينتجو نفس لو بيان. عندنا فاريابل استراتيجيك اللي هو لي كونتيتي. عندنا اوسي لانفورماسيون اسيميتريك يعني ان لونتربريز 1 كتعرف لا فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز 2 اللي هي دوميني ولكن لوطخ ما كتعرفش. بالنسبه للطريقه باش كنحددوا ليكيليبر دونك كنخدموا على الفونكسيون دو رياكسيون اللي كتخرج لنا في الموديل ديال كورنو. دونك ديك لونتربريز ليدر هي اللي كنخدموا عليها
دونك اللي دار كنخدموا على الماكسيميزاسيون ديال البروفي ديالها. دونك البروفي ديالها راه هو البري اللي هو لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس بلا كونتيتي كي ان اللي كتنتج ناقص الكو توتال ديالها. غير في دابا في الفونكسيون دو لا دوموند انفيرس كتكون عندكم دي كي كبيره اللي هي كي 1 زائد كي 2، وهذيك كي 2 كتعوضوها بلا فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز دوميني وكتحسبوا كتخرج لكم لا كونتيتي ديال لا فونكسيون ديال لونتربريز دومينون، وكتجيو كتعوضوها فونكسيون دو رياكسيون ديال لونتربريز دوميني وكتبداو لا كونتيتي اللي كتنتج. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون هذو. كان معكم استاذ كريم ايكونوميست.